ويننا أليكس نيلي تساويتهم لكس كاب تنبع جيرهم مالتيو ليلي تسبيت نجار كاب أليكس نكويني مالتي أصلي اليوم بيلوم سلام نشويتي تبتخاتل تزخونكم كميل لهم سلام ليكم أنا سلامي إكسابير مسكن نسعتكم له أبزل لهم سلامكم بزح ترفي ولا لين دالكو لما حنتقعني بحدش بدي مزيكم علىكم نزا فيديو كتجمر خلكم لايك بنقر جمريكم حدش تنسخون كونوا ما سبسكرايب نداكوركم بيتسب كونوا كلكم فتو مالتيو بيستوزهم كونوا ما شير لايك مقار يتحمقوا مالتيو سلتباراتات عني حزون بلبي إلى مسكن إكزابير أملاخية خبر اللي مبيرت دعكم أي فريني كويدة اللي مالتيو مبار لما عن ترسنا بس عوالي لنا أليكسيكم تغلقي زي مالتيو لنا أليكس أبدسو الكوناتات أو سطوتا أو كيفتي أمني رمنا بتعمي دسل كنياتي محلفهم مالتيو كم تريونوركم مجمريا يو نشتن تقاج أمدنيرم أو حما كوناتات نيرم كاوهو نسو نمرسع زول دماني للي 250 شيح ديو خلطي 100 شيح منامن هي وقفت قزي لاني را ايفون مالتيو للي ما بتعمي دستنيا نيرا كاولها بتعمي دسلول برانك دي يخون منامن ينداول نيرا ماكينة تبل مالتيو سابرايز كم تكبر علينا اللي كتعمني قالتي مالت العلي مالت اي حصوتي اتسبيتي سلد نمرت مالتيو كرشت افئيلات تخري لداني رمبر كم زي ما كنا من لأكلسي نحاسة بس اي نقرنين لا سللي تسبيتو مالتيو كتعمني قالتي نيرا كسكاب بك مالتي سكاب دي حركة أمني ألكن حجيجين الرقا جزئين عملتنا يا مالتيو قاعدة سبلكي اللي يعني قونجو يقب أكيو إنها تمالي ريهم ومتخوني أخو مالتيو ناليك استجاويتنا لين مالتيو زخانة مسح أنا قرأت حيزة من زميرو مالت همان هر جزئين قلت شيح 5 جزء إيجن نقرانا أنا أليكس كن بلبي أحزنني مالتي منتاي سابرايز ناقورا أنيو أليكس كن منم سابرايز ليك ورطو ليلي مالتيو سابرايز كورو دما يتسبب تسفى مالتي كدن بيمتو نسو حقس بالوانيو نساون كم تحقصو تسفى يكبر مالتيو إنا تمالي بلسرح هو بدا بتعمز الزناقعن بتعمز السحق مالتيو بتعمي صحي بتعمي تزناني مالتي تزناني هم تكون لما تسفى يقبر سقاتكم قول مالتيو أليكس شحيو كلتا شح 3 شح تقدد 10 شح اندابل قمت تبهايلي مالتيو تازل علت 10 تخلت 10 3 شحي قمدنا كون لعلت خوينو بتعمي قنادة بسرو كاوز كذا دخوت سوقين بسرو منامل نيرولنا تناديدو مالتيو بك أمالسي مقمات آويو بك أمالت كم تسات السن لكذا أوس أي قمة أليكس مالتيو جراش بك وزي فليو همان هر بوزح جزاز أنحي أي بالا شيء إلا اللي تبابلت من مكسم عي قالن مالتي بفتن ميلو مالتيو إنها كلتم إيد الشحية جزئية طول اللامو جراش كنقرأكم هيكلن مالتيو مرة اسم بدون دي تقلد الخمش بتعمل تقلد الخمش حق قد تخاني قلت مش حسألك قلديو بفصل في تحسويو اللي هو مالتيو نورمال انتايمو
እንኳን 200,000 حوالا نمتي 500,000 زي كذا انتي تشكرني ويلاتو وا مش አይተሐስብ ለይ እንደ خمش هذا ዘለው ኹነታት ኩል ነገር ትሪኺ موبايل ገዝአልኪ መኪና ገዝአልክና ብጣዕሚ ማለት ከም ሳይት ገብሪ ትኾኒ ኢኺ እንዳበላ ማለት እዩ ከውኻ እንዳተሰዓሙ ግደፍ እንዶ አይተቆነና ግደፉ ትብሎ መለዋ ካውዘ ማዕርኽቲ እሞ ሓደ ለይትሕዚ ሓደ መረፂ ጎዛት ጥዑያት ዕርኽት ኣለውና ካብኦም ሓደ መረፂ ተባሂላ ማለት እዩ ተዓሚል ከመከቤት ተኻዕኒ እሞ ማኪና ኣለዎ ዲኹም ዝኻማኻያ ብጣዕሚ እስሓቀት ኢለናን ማለት እዩ ኣሌክስ ከዓኒ ዋ ሓፍትኽን ዓይክ ትወስደኒ ኸላ ማኪና ነይሩ ንዲልዋ ናይ መልሲ ምት ማለት እዩ መልሲ ብቀፍታ ረሳሕን ቀቢልዋ እዚ ታዩ ቤሰ ማለት ታይ ዘረደና መለክ ማለት ካብዚ እንታይ ንመሃር ሓደ ግዜ ዝሰርሕዎ ነገራት ግድን ንዓና ዘምህሩውን ኢሎም ዋላ ይስርሕዎ ግን ካብኡ ትምህርቲ ንወስድ ኢና ታይ እንታይ ኢልኩም እዚ ዘኣምነት ንቤቲ ማኪና ዘለዎ ኢላ ማኪና እኮ ሰሪሕኻ ኢኻ ተጥርያ ሰሪሕኻ ተምፅያ ብቻ ስኻ ዕድመን ጥዕናን ክበካ ኣለዎ ፅቡቅ ኣተሓሳስባ ክህልወካ ኣለዎ ሰሪሕኻ ከም ትልወጥ ክትኣምን ኣለካ ማኪና ነይራ ተፃሕን ክወጣፍ ትኽእል እያ ቅርሺ ነይርዎ ፃሕን ክወጣፍ ይኽእል እዩ ንቅርሺ ወይን ማኪና ኣሚንካ ተእቲኻየሲ እንትርፊ ጉድኣቱ ምንም ጥቕሚ የብሉን ቤተሰብ ማለት እዩ እና ካብዚ ዓብይ ትምህርቲ ክንመሃር ኢና ደስተኛ ትኸውን ሓቢርካ ሰሪሕካ ክትዓቢ ከምዚ በዓሊልና ኣሌክስ ሓቢሮም ሰሪሖም ተለዊጦም ኣብ ዝለዓለ ደረጃ በፂሖም ዘለው ገና ይቀርዮም ዝለዓለ ደረጃ ካብዚ እንዳዕለ ክወፅሑ እዮም ግን ከዓነይ ከምኡ ኾን ከሎ ቆንጀንበይ ወይ ካፍታ ጓል ይፅበት ኮይነ ወይ ካፍታ ወዲ ትፅበት ኮይና እዚ ምንም ጥቕሚ የብሉን ማለት እዩ ቤተሰብ ምንም ጥቕሚ የብሉን ተርፊ ጉድኣት ጥቕሚ ልበሃል የብሉን ማለት እዩ እና ቤት ከዓኒ ዋ ቀለድየ ኢላ መልሰ ቢላታ ብለኩም እምበር ኣሌክስ ልክልካ ሄይዎ ማለት እዩ እንዲያም ማለት እዩ ሎም ግዜ ተገላውጦ ይኾይንዮ እስኺ ገዚኽትዮ ዘለከ ይብላን ዋ ኣሌክስ ዘተሳሒት ግዜ ተገላውጦ ልባህል ይሰርሐንዋ እንዲ ብወዲ ኾን ለጥዕመሉ ማለት እዩ ብወዲ ኾን ከሎ ኸሙታት يصبون بيقال لكم تكبرس دسايولي بزاقاني أنا أيدقفون ቤተሰብ ስኻትኩም ትድግፍዎም ሌላ ብልዋስ ካብተክ ፕራንክ ገይርዋ ማለት እዩ አይገርምኩምን ምስ ወይኑ ኮይኑ በቃ ጸልል ክስካው ንዓት አልወረድ ማለት እዩ በጣም ይገርመከቦ ነት ብልቢ ግን ሊሊ ሕዚናትን ማለት እዩ هو ቤተሰብ